30 سنة. هيدا فول ها؟ نعم. شو معك غير الفول؟ هاي ذرة. ذرة. مصلحة؟ 30 سنة. دايما هيك على العرباي؟ هون وين نروح؟ كيف إن شاء الله عم تأمن لك عيشة كريمة؟ كثر خير الله، الحمد لله. أنا ومرتي عم نحضرهن وهي عم تضبط الأغراض وأنا عم بطلع، الحمد لله مسترزق.